السلام عليكم، كي راكم؟ شاطروا ماكم باللي مين وقف هكا ماكم تشوفوا في وجهي، سما غادي نهول. Bon هذا ال concept يقول باللي غادي ينحو زوج تاع الناس، واحد مقابلها واحد، هادو زوج غادي واحد يسي يضحك واحد. صاي فهمتوا؟ L'équipe اللي تربح راها باينة. لا حبس تم ما فاهم. شو غادي يلعبوا dad jokes، كاين زوج تاع les équipes، زوج غادي يجمعوا في طابله، واحد من كل équipe غادي يحكوا les blagues، اللي يضحك الاخر يدي un point، ولو كان يضحك la blague تاعه ثاني يخسر un point، mais ال un point يتعد حتى من يبدا يحكي في la blague، سما لو كان يضحك قبل ما يحكي la blague سما ما يتعدش. Voilà شي يطول. المهم الفيديو تاع اليوم راه معنا بزاف les invités اللي في البداية تاع الفيديو نشكروهم. حاجة زوج اللي بغيت نقولها c'est que رانا وين اليوم رانا في la baraque، هذه la baraque وين جاية في العقيد في وهران، تما même تتكون في Alger واحد مرحبا بك ما كاش مشكل. Bon c'est une cafétéria très spéciale شباب بزاف، déjà راكم تشوفوا في الديكور وكاع، سما روحوا rendez-vous copain copine راكم فاهمين بلا ما فهمكم، سما غندير لكم فيسبوك تحت و merci beaucoup. المهم غادي نبدو الفيديو، صاي غادي نبدو. فؤاد deux en un. نقلي نقول direct. السلام عليكم، يوسف بوديح. راني واجد. السلام عليكم، أنا قادم، خرجت من ال comptoir بصح أنا فوتوغراف. السلام عليكم، أنا ميلود، أنا غنشوف تصاوير زعما. هقول لك انتو خويا نوحي. وانا سفيان حومه جيت retard. السلام عليكم. Concentre-toi frérot. هذيك الكاميرا وهذه الكاميرا تاعي. قال لك خطره بطريق، ايا نشوف له الريق بقى غير البط. دجاجه دات الباك، سقساوها قالوا واش درتي branche؟ قالت لهم حقوق. قال لك خطره واحد يبغي البغرير، اي كل يوم عنده مرته طيب له زوج بغريرات وكاستين، اي واحد النهار دخل الدار كان هكا منرفي داخل ب les nerfs، قال هادوك غادي يريحوني، دخل تلاقى بغريره واحدة وكاستين، م les nerfs كيما هكا ضرب الطابله طارت هذيك البغريره طاحت في ال tourne-disque هذاك تاع الفينيل هذاك، هي قاعدة تدور هكا تقول لها كلاو له بغريرته كلاو له بغريرته. قال لك زوج بطات، انا قلت لك تاع حيوانات داخله في score راسها كان يزغد 1-0. قال لك زوج بطات مريحين في ال lac هكا بحيرة، هي واحدة فيهم دارت كواق، هي الزوجة قالت لها والله لا قلعتيها لي بفمي. قال لك خطره واحدة ركبت في الطاكسي، هي الطاكسي قال لها وين نديك؟ قالت لها راجلي وما سقسانيش. قال لك خطره واحد نوض جداته قلعت به. السلام عليكم، كي راك خويا لاباس؟ الصحة لاباس. قال لك خطرة واحد لقاوه يجري وقاعد بمارطو، علاه؟ باغي يحطم راه قياسي. قال لك وحدة اسمها ياسمين دارت الريجيم ولا اسمها يا رقيق. قال لك وحدة اسمها أسماء ضربتها l'auto كل اسم راح في جهة. قال لك خطرة واحد سموه سيفو عنك مرته ذبحها. قال لك خطرة دجاجة مرضت طلعت لها الحمى راسها ولا يغلي وكل شيء، شا جابت؟ بيضة مقلية. قال لك خطرة ترافيس سكوت زاد عنده خوه سماوه ترافيس هدر، وهدر مليح وكل شيء ولده. قال لك خطرة واحد بولبو كان يتمشى، ايا عيا ايا جمع دار كرع على كرع على كرع على كرع على كرع على كرع على كرع. قال لك خطرة وحده مرا، هي مرا هذيك ولدها يبكي بزاف، هي كيبكي بزاف تصوته، هي ما تصوتاش، هي كي تصوت زاد بكو، هي قاعد يبكي السيد ما يسكت. قال لك خطره حبه بيض راحت لشلف طابت. قال لك خطره واحد ضرب تليفون واحد حوس على نكتة، هي ما لقاش، هي صاي. قال لك خطره وحده قالت لراجلها، قالت له باللي يعني باغي نسميك عمري بصح راني خايفة لا يكون عمري قصير، قال لها سميني كرشك. قال لك خطره لفعه مع ولدها صغير، هي سقساها قال لها ما قال لها est-ce que زعما انا عندي السم؟ قالت لها لا ولدي، قال لها لا parce que عضيت لساني. قال لك خطره واحدة اسمها فيروز، هي جابت ولد سماته بكتيريا. Parce que فيروز فيروز، راك فاهم، شغل قريبه. قال لك خطره واحد rapide تزوج مع واحدة rapide، زيدوا ولد في مزك سماوه زوم. قال لك خطره واحد تلقى 100 دور مقسومة بين زوج سداها ب 10,000. صار عندها بصح. قال لك خطره واحد شرا ساعة دارها في بورصة مقطعه، كي وصل للدار لقاها زوج قال ربع. الا ما فهمتش ما كانش معنا. قال لك خطره واحد بغى يتزوج، إيه راه عند بوه، قال له بويا باغي نتزوج، قال له إيه كبرت ولدي. قال لك خطره واحد مريح في قهوة، كل يوم مدامه تفوت يشوف فيها وتشوف فيه يضحكوا وتكمل طريقها، كل يوم قعدوا هكا pendant عام. هذيك مدامه كيما هكا فات عام، فاتت مع واحد راح قال لها اسمعي اللي بيني وبينك c'est bon. قال لك خطره كانت مجمعة حبه طوماطيس، كانت مجمعة ومقصره وكل شيء، جاتها عطسة، عطست ولات كيتشوب. واحد صباطه تقطع خيطه، شي ما نقلع على خياطة حسبها ريح. قال لك واحد يحشم بزاف، عشان يحشم مسكين، يبغى يتزوج، مرته حشمانه اكثر منه، نهار عرسهم ما جاوش للزوج. اي سقسينا مول دي جي، قلنا له دي جي. قال لك واحد ناس ملاح حرق داره، جاو les pompiers قال لهم والله ما طفوها حتى تقهو. قال لك واحد النهار واحد الراجل طال ولاده صداقه، قال لهم ما كدوها الجامع، هذوك زوج كي خرجوا برا قاعد يقول خوه جري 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 باش تولي صداقه جارية. ولا لا صعبة ولكن. قال لك خطره واحد خون الدراهم تاع الجامع، يا راح لعب بهم قمار ودراهم اللي ربحهم عاود صدقهم لهذاك الجامع. ابليس عيط له قال له c'est fini انا وياك. قال لك خطره واحد رفد نواضر دروك ايا بين سنة وقاعد يدير كيما هاكا، ايا يضحك ضحك صاحبي صحي. قال لك خطره زوج صحاب كل يوم يروحوا عند restaurant ياكلوا بيتزا، ناضوا لهم les aftes. ها تحكي علينا حلفت لك. قال لك خطره واحد نفاه كبير. قال لك خطره واحد نفاه كبير، ايا كي يرقد يدي بلاصيه يرقد احده. قال لك خطره واحد فيه نمش ضربوه بصبعه تزربعوا. قال لك خطره واحد ماريكاني وفرنسي وجزائري تراهنوا، قالوا شكون اللي يطلع واحد الجبل، واحد الجبل هذاك اللي ما كانش اللي يطلع هكا، وما يطلع واحد يسمع تودينا كلك تودينا كلك، خافوا. اي جزائري كيما هكا طالع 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 كيما هكا، يوصل شا تلاقى واحد مريح في حجره يهضر مع خنوته تودينا كلك تودينا كلك. قال لك خطره زوج كانوا يتمشوا هكا يتمشوا، اي واحد جا دخل القهوة، قال لك مني صاحبه الاخر، قال له منيتك تدخل القهوة، اي الاخر قال له هاني داخل القهوة، الاخر قال له كيف تدخل القهوة؟ قال له déjà كنا في قهوة نتقهووا، اي عاود قال له قاعد يشوف فيه. Bon باش تعرفوا قبل ما نبدا، قابلني دروك rappeur ça y est، قال لك خطره واحد داير نواضر تاع الشمس وشابو، هيا حسبوه تاع National Geographic هو rappeur. قال لك خطره ال chauffeur تاع بيس طاحت له 2000 نزل واحد. قال لك خطره نملة كانت فوق راس واحد صلع، هيا بغا يقلعها، قالت له حنبوك نتزلج الزليجه تاليه وقلعني. قال لك خطره واحد قلب واطيني 50,000 ندور مع صحابي، عطاه سامي قال له روح نيشان. قال لك خطره نملة ما قدش تدخل من تحت الباب، علاه؟ كانت دايرة طالون. قال لك خطره ما ضحكاتكش؟ Changement. انا ما نبدلش، انا مازال عندي الرافال. شكون يجي قابلني كاش؟ قال لك واحد الشيره عجبها الحال تزوجت به. راح ميلود. قال لك خطره واحد راح للحج، راح ميلود ولا لا؟ ايه كي جار عند يا ميلود. قال لك ميلود والنكته الخطيرة. والان ميلود. قال لك خطره واحد راح للحج، ايا غي جار عند مول الحانوت، قال له جبد carnet تاع الكريدي، جبد مولي خاخا. ايا الاخر شغل فرح، قال له غادي يسلكني ça y est، قال له حدا اسمي كتب الحاج. خمبوشتي. يا ميلود قد يهاجم من الجهة اليسرى. نعم. قال لك خطره واحد استاذ تاع رياضيات، un prof d'anglais، تزوج وحده سمينه اختزلها. اي. السلام عليكم، معكم فؤاد راك. الا عجبتكم هاد la vidéo ما تنساوش ديروا j'aime تبارطاجوا، ونتلاقوا من الايامات في nouvelle vidéo. abonnez في la chaîne فؤاد راك وتفرجوا les vidéos، surtout تفرجوا les pubs. خلونا نديروا الدراهم.